الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، حياكم الله في المجلس الثاني في شرح متن الورقات للإمام الجويني. وصلنا إلى باب الأمر، وصلنا إلى الأمر، والأمر استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب. الأمر طلب، الأمر طلب، وبدل كلمة طلب قال استدعاء، فالأمر هو الطلب وهو الاستدعاء. استدعاه يعني طلبه. قد يقول قائل منكم: هل الله يوصف بالطلب؟ يعني العادة عندنا في أعرافنا نحن أن الطلب أنا أطلب من واحد يعطيني شيئا فتكون من الأدنى إلى الأعلى. أنا أطلب الله، أنا أدعو الله، أنا أطلب الله. لا، في لغة العرب الطلب أوسع من هذا. حتى الأوامر طلب، حتى من هو إذا هي من الله عز وجل فتعتبر ماذا؟ طلب، إنشاء وطلب. فقال استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه. وقول الإمام الجويني ممن هو دونه أجود من قول بعضهم استدعاء الفعل بالقول على جهة الاستعلاء. عرفتوها؟ بعض الأصوليين يقولون استدعاء الفعل بالقول على جهة الاستعلاء. لا، الله عز وجل يطلب مع علوه سبحانه وتعالى. هل هو مستعلي في طلبه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يأمر بأوامر، هل هو استعلاء منه؟ لا، قد يكون استعلاء وقد لا يكون، لكنها من العلو. لو قال على جهة العلو أفضل من الاستعلاء. الاستعلاء فيه نوع من أنواع ليش؟ الفرض والإدناء للمطلوب منه. لكن على ممن هو دونه أجود، استعلاء الفعل بالقول ممن هو دونه. ثم ذكر لنا عدة قواعد. القاعدة الأولى: الأمر المجرد عن القرائن. سجلوا هذه القواعد، من تحويل أصول الفقه إلى قواعد يسهل لكم أصول الفقه. القاعدة الأولى: الأمر المطلق أو المجرد، أنت حر اكتب لي إذا تريد. الأمر المطلق أو المجرد عن القرائن يقتضي الوجوب. طيب، مثل قوله تعالى: وأقيموا الصلاة. أمر ولا ما هو أمر؟ يدل على ماذا؟ على الوجوب. خلاص، الأمر يدل على ماذا؟ الوجوب. طيب، قلت أنا الأمر المجرد عن القرائن يقتضي ماذا؟ المجرد عن القرائن يقتضي الوجوب. طيب، إذا وجدت قرائن هل تؤثر في الأمر؟ نعم. خذ مثال: أوتروا أهل القرآن. أمر ولا ما أمر؟ لا، الوتر واجب. قلنا لكن وجدت قرائن. فقد سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة فقال: 5 صلوات في اليوم والليلة. فقال: هل علي غيرهن؟ قال: لا، إلا أن تطوع. صرفت هذا الحديث صرف حديث أوتروا أهل القرآن. إذن حديث أوتروا أمر، والأمر يدل على الوجوب، لكن وجدت قرينة صرفته إلى الندب، وهو حديث 5 صلوات في اليوم والليلة. فدل على أن الوتر وهي الصلاة السادسة لا تدخل في إيش؟ لا تكون واجبة، فدل على أنها مندوب إليها ومستحبة. نعم. كيف؟ أهل القرآن أهل الإسلام، أهل القرآن أهل الإسلام. وإن أردت أن تقول أهل القرآن يعني الحفاظ القرآن المهتمين فيه، فهل هو عليهم واجب؟ واجب يعني. نعم، مشكلة هذه. لا، إذن القاعدة الأولى: الأمر المطلق أو المجرد عن القرائن يقتضي الوجوب. طيب، أعطيكم مثال آخر: إذا دخل أحدكم المسجد فليقل بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك. فليقل، أمر ولا ما هو أمر؟ واجب ولا ما واجب؟ ليش لا؟ ما هو أمر. طيب، أين القرينة الصارفة؟
جربوا. أين القرينة الصارفة؟ قالوا القرينة الصارفة أنها من الآداب، والآداب كلها لا تأخذ حكم الوجوب. أي أدب؟ فمن آداب المساجد أنك إذا دخلت المسجد تقول ماذا؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، فصرفه الندب، وهذا بالإجماع. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. أمر ولا ما أمر؟ يعني النكاح واجب؟ قال اي انا هو المستطيع، انا اتكلم في المستطيع ما اتكلم في العاجز. شاب مستطيع عنده بيت وعنده فلوس، مستطيع يتزوج، هل واجب عليه ولا سنة؟ سنة. طيب ايش صرفها؟ إذن لازم أبحث دائما عن القرائن، ما وجدت ولا قرينة زي الشيخ ما وجد ولا قرينة فرأى أنه واجب، صح ولا لا؟ وهذا رأي بعض الحنابلة والظاهرية، والصحيح أنه سنة، لأن الله عز وجل قال في سورة النساء قال فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. طيب فإن اللي خفتم ألا تعدلوا فواحدة، أو يعني إن فيه خيارات، صح ولا لا؟ فقد تكون واحدة وقد تكون مما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا، فقد يأتي هذا صارف، وقد يكون هناك صوارف أخرى. طيب المسألة الثانية، هذا الأمر الأول أن الأمر المطلق عن المجرد عن القرائن يدل على الوجوب، وهذا عليها الأئمة الأربعة. هذه مسألة أن الأمر المجرد عن القرائن يقتضي الوجوب، هذا عليه المذاهب الأربعة. الثاني الصيغة، صيغته افعل، صيغته افعل، اكتب، اقرأ، خلاص هذه افعل. أقيموا، آتوا الزكاة، أطيعوا الله ورسوله، وغيرها من الأدلة، هي صيغة فعل الأمر. وقد يلحق بها فعل المضارع، فعل المضارع الذي يؤول إلى الأمر، مثل والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. إيش معنى الآية؟ يا والدات ارضعن، أمر ولا ما هو أمر؟ إذن الخبر أو الحديث، الفعل الماضي أو المضارع الذي هو بمعنى الخبر يأخذ حكم الأمر. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، يعني يا مطلقات تربصن، صح ولا لا؟ وهكذا. الثالثة اسم فعل الأمر، اسم فعل الأمر، مثل فضرب الرقاب، يعني فاضربوا الرقاب، فأتى بالاسم الذي بمعنى ليش؟ الأمر. فضرب الرقاب يعني فاضربوا الرقاب. الرابع المصدر النائب عن فعله، مثل عليكم أنفسكم. إيش معنى عليكم؟ الزموا، عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، يعني الزموا أنفسكم. إذن الصيغة إما أن تكون فعل الأمر افعل، أو ما يؤدي إلى معناها. وضحت هذه المسألة؟ وهي عند الإطلاق والتجرد عن القرينة تحمل عليه، أي على الوجوب، إلا ما دل الدليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة، فإذا صرفه الدليل إلى الندب والإباحة، الندب مثل أوتروا أهل القرآن فإن الله وتر يحب الوتر، صرفه حديث 5 صلوات في اليوم والليلة، صح ولا لا؟ والإباحة قوله تعالى وإذا حللتم، يعني أنت حجيت، بعد ما تتحلل فاصطادوا. هل الصيد سنة؟ لا، فجاءت القرائن تصرفه من الوجوب إلى الإباحة. شوف القفزة، يعني هنا وجوب، ندب، إباحة، كما شرحت لكم في قبل المغرب. الوجوب المفروض أقرب شيء له الندب، لكن أحيانا أقفزه من الوجوب إلى ليش؟
الإباحة بحسب القرائن، فالقرائن هي المتحكمة. وهنا يأتي ذوق الفقيه. وإذا حللتم واصطادوا، تخيلوا أن كل من حل وجب عليه أن يصطاد في مكة كل سنة 2 مليون، منين نأتي لهم ب2 مليون صيد؟ صح ولا لا؟ مشكلة. طيب ولو كان على الندب، إذن أنا أبحث عن الأجر فأروح أصطاد، من أين نأتي لهم؟ إذن أهل مكة سيتضررون ولا ما يتضررون؟ سيتضررون. طيب ما الحل؟ فما معنى الآية؟ فإذا حللتم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. منعهم ولا ما منعهم؟ استمر المنع، استمر حتى جاءت وإذا حللتم اصطادوا، فردها إلى الإباحة. عرفتوا؟ فهو مباح، وبناء عليه لا تصطاد في مكة، فقط اعرف أنه لو اصطدت وأنت محرم مشكلة. القاعدة التي تليها قاعدة، اكتبوا قاف أو قاعدة، أنت حر، كل واحد وطريقته. الأمر المجرد عن القرائن لا يقتضي التكرار على الصحيح. الأمر المجرد عن القرائن لا يقتضي التكرار. طبعا الصحيح التكرار بفتح التاء، بعضكم ينطقها التكرار، لا التكرار. الأمر لا يقتضي التكرار، فإذا وجدت القرينة الدالة على التكرار، مثل قوله تعالى، قول النبي صلى الله عليه وسلم في يومهم وليلتهم، إذا قال في يومهم وليلتهم فدليل على التكرار ولا ما دليل؟ أو منع التكرار. فنقول إذا تجرد عن القرائن فهو لا يقتضي التكرار. مثل الأمر المجرد القرائن لا يقتضي التكرار. رجل عليه كفارة يمين، حنث في يمينه، نقول له كفر. هل يكفر كل يوم؟ لا، كم يكفر مرة واحدة. الحاكم إذا ثبت عنده أن فلانا قد زنى وهو غير محصن يجلد كم جلدة؟ 100 جلدة كل يوم. كم مرة؟ لماذا؟ لأن الأمر المجرد من القرائن لا يقتضي التكرار، لا يتكرر. واضح؟ إذن في الحدود وفي الكفارات. امرأة عليها صيام يوم من رمضان، تقضي كل شهر مرة ولا مرة واحدة؟ مرة واحدة، فالأمر لا يقتضي التكرار. وضحت هذه مسألة التكرار؟ نعم. لوجبت، لا يقتضي التكرار. أحسنت. هنا الأمر المجرد هنا ليس الأمر مجرد القرائن، هنا وجدت قرينة على الواحدة، وقد توجد القرينة على التكرار، مثل 5 صلوات في يومهم وليلتهم. لكن بقي عندنا الأمر المجرد عن القرائن، ماذا يقتضي؟ قلنا لا يقتضي التكرار، ما تكرر. وجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يكفي مرة واحدة في العمر كله، يكفي مرة واحدة، لكننا نقولها في كل صلاة. طيب ننتقل المسألة التي تليها، القاعدة اللي بعدها، ولا تقتضي الفور. الأمر المجرد، اكتبوا معي اللي يكتب، عن القرائن هل يقتضي الفور أو التراخي؟ هل يقتضي الفور أو التراخي؟ هذه من المسائل التي أنا عندي فيها تردد كبير، عندي في داخلي تردد كبير، وأشرح لكم معاناتي مع هذه المسألة. بسم الله. أول شيء أريد الأمثلة، ثم بعد ذلك أريد لكم الأدلة والنقاش حول هذه المسألة. امرأة حاضت في رمضان فأفطرت 6 أيام، ثم طهرت فكملت صيامها حتى انتهى رمضان. أفطرت يوم العيد، لأن يوم العيد يجب الفطر فيه. أفطرت يوم العيد، ثم بعد ذلك ماذا؟ ثم هل تصوم ثاني يوم العيد، ولا لو أنها صامت في شهر 3 قالت بترك صيام رمضان حتى يأتي البرد، بصوم شهر 4 شهر 5 شهر 3 شهر 6، خلاص وقت البرد النهار قصير والليل طويل، بصوم في الأيام القصيرة. وقت الصيف النهار طويل يتعبني، تدري، وأخر الصيام إلى أن يأتي
شهر 7 أو شهر 8 أو شهر 6، هل تأثم ولا ما تأثم؟ من قال الأمر يقتضي الفور تأثم، لأن أخرت أمر الله، والذي قال الأمر لا يقتضي الفور ما تأثم. فهمتوا؟ شخص آخر، شاب ورث من أبيه 1,000,000، أنا أكبر الرقم عشان ما حد يناقشني بعد شوي أفتك منكم. ورث من أبيه 1,000,000 ريال، خلاص، شاب متعافي وكل شيء، بلغ عام 1445، خلاص، وقال وجب عليه الحج ولا ما وجب؟ صحيح، معافى، فلوس فيه فلوس، يستطيع الحج، كل شيء تمام. قال خلاص بتزوج إذا كبرت، صار عمري 25 وتزوجت، أخذت زوجتي وحجينا. فترك الحج 10 سنوات. ترك الحج كم؟ تراخى ولا ما تراخى؟ على مذهب من قال الأمر يقتضي الفور، يأثم 10 سنوات ولا ما يأثم؟ يأثم. وهذا مذهب من؟ الحنابلة. مذهب الشافعية لمذهب الجويني وغيره المالكية قالوا الأمر لا يقتضي الفور. الشافعية يقولون الأمر لا يقتضي الفور. إيش معناها؟ معناها ما يأثم. طب خلاص ما يأثم إلى متى؟ والله بلغ عمره 50 سنة ما قد حج، معه فلوس، صحيح معافى، إمكانيات الحج كلها متاحة، بس يسجل في حملة ب10,000 1,000,000 ولا بينقصها ولا ريال، خلاص هي 10,000 يبقى له 1,000,000، ومع ذلك ترك الحج حتى أصبح عمره 50 سنة. على مذهب الشافعية لا يأثم، ما عليه شيء، خذ راحتك، حتى لو تموت ما قد حجت، يعني وصل عمره 50 سنة حصل حادث توفي، ما عليه شيء. على مذهب الحنابلة 40 سنة أو 35 سنة ويأثم. وضحت؟ طيب الكفارات، عليه كفارة يمين متى؟ وهذه تحصل لكم أنتم. حلف في شهر 3 ربيع الأول يعني، وحنث من لحظتها، حنث قال والله أنت عشون عندي الليلة ولا عشاهم، وجب عليه الكفارة اليمين ولا ما جبت؟ فتركها حتى شهر 8، تأخر كم شهر؟ على مذهب الحنابلة يأثم، على مذهب الشافعية لا يأثم. هذه مسألة قوية ولا ما قوية؟ مشكلة هذه. طيب نبدأ بالذين قالوا الأمر يقتضي الفور، لأنهم هم الذين أتوا بالجديد. قالوا عندنا أدلة، قال الله تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، وقال تعالى فاستبقوا الخيرات، وقال تعالى وسابقوا إلى مغفرة من ربكم. فحثنا القرآن على المسارعة، والمسارعة واجبة ولا ما واجبة؟ لأن ايش قال؟ فاستبقوا، استبقوا أمر، الأمر يدل على الوجوب، يلا نفذوا، أنتم تقولون الأمر يدل على الوجوب، نفذ الآن، يلا سارع واستبقوا الخيرات. وهذا الأحوط لدينك، فإنك كلما أخرته شغلت به ذمتك، فالأحوط لدينك أنك كلما أتى الأمر نفذ على طول. فتلك المرأة نقول ثاني يوم شوال من شوال صومي، أريح وأفضل وأحوط. الولد الذي بلغ نقول له حج، الذي عليه الكفارة نقول نفذ الكفارة الآن. الحكومة إذا كان عندها حد قذف وحد زنا أقم الحد الآن، وهكذا. فهذا على المذهب هذا، لكن هذا المذهب فيه شدة وفيه قوة. تخيل أنت ولد عمره 16 سنة بلغ عمره 16 عاما ونقول له حج لوحدك، في معاناة. لكن على المذهب الثاني فيه نوع من أنواع التيسير. فحقيقة الذي أرتاح له أن الأمر يقتضي الفور، خلاف ما ذهب إليه المؤلف شافعي، ومذهب الحنابلة الأمر يقتضي الفور. لكن هل مذهب من قال أن الأمر لا يقتضي الفور مذهب ضعيف؟ لا والله، مذهب غاية في القوة. فإن الله عز وجل قد أمر بالحج، قالوا أمر بالحج في السنة السادسة، يقول الشافعي أمر به في السنة السادسة ولم يحج إلا في السنة العاشرة، واستدلوا بقوله تعالى وأتموا الحج والعمرة لله. رد عليهم الحنابلة قالوا لا، هذا صحيح، الآية يقول وأتموا الحج والعمرة، يعني إذا حججتم أو اعتمرتم فأتموها، ما قال حجوا واعتمروا، وكلام الحنابلة صحيح.
طيب متى نزلت ولله على الناس حج البيت؟ قالوا في السنة التاسعة. طيب ممتاز. طيب يحج في السنة التاسعة. ما حج في السنة التاسعة وإنما حج في السنة العاشرة، فدل على التراخي. دل على ماذا؟ التراخي. مذهب الشافعية قوي. قالوا الحنابلة لا، هو ما حج لعلة، هو الحج واجب على الفور، لكنه ما حج لعلة. لا زال الشرك وطواف العراة موجود في مكة، ولو حج النبي صلى الله عليه وسلم مع وجود الشرك والعراة لكان مستند لمن أراد أن يأتي إلى مكة وهو مشرك أو أراد أن يحج عاريا، أتى وأبتدع وأضل. لكن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن تكون حجته طاهرة من كل شيء، حتى من وجود المشركين ومن طواف العراة. فلذلك أمر في السنة التاسعة أبا بكر أن يعلن في الناس هو وعلي بن أبي طالب ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. فلما طهرت مكة وتنظفت حج النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع، وبعدها توفي بعدها حجة الوداع صلى الله عليه وسلم ب4 أشهر. هذا تعليل قوي، هذا الذي علل به الحنابلة. قد يرد الشافعية يقولون يعني في علة، يعني في سبب. قلنا أيوة في سبب. قالوا خلاص إذا وجد السبب خفف الحكم. فحقيقة كلا المذهبين غاية في القوة، والراجع عندي والله أعلم هو أن الأمر يقتضي الفور، لكن لا نشدد به جدا، فقد توجد أسباب تجعلنا نصرفه من الفورية إلى التراخي القريب. أما مثل هذا صاحبنا اللي ورث من أبيه 1,000,000 ريال وصحيح معافى وأخر الحج إلى أن أصبح عمره 50 سنة، والله هذا أنا يظهر لي أنه آثم وإثم عظيم. لكن لو كان عمره 15 فحج في السنة 16 أو 17 الأمر قريب، والقضية فيها نوع من الاجتهاد والذوق. القاعدة الرابعة الخامسة الرابعة: الأمر بإيجاد الفعل أمر به وبما لا يتم الفعل إلا به. الأمر بالوسائل أمر، الأمر بالمقاصد أمر بالوسائل، صح ولا لا؟ الأمر بالمقاصد أمر بالوسائل. فلما أمرنا بالصلاة معناه أن أمرنا بماذا؟ بشروط الصلاة، بالوضوء، والوضوء وسيلة للصلاة ولا ما وسيلة؟ أمرنا باستقبال القبلة، أمرنا بستر العورة، أمرنا بما يتعلق بالصلاة. فالأمر بإيجاد الفعل أمر به وما بما لا يتم الفعل إلا به، كالأمر بالصلاة فإنه أمر بالطهارة المؤدية إليها. إذن الأمر بالمقاصد أمر بالوسائل. الأمر بالحج، الحج واجب ولا ما واجب؟ الطريق إلى الحج واجب، الزاد والراحلة وغيرها. خلاص؟ القاعدة اللي بعدها، أحد عنده سؤال؟ اللي عنده سؤال دائما يرفع يده بدون ما. طيب، قال: وإذا فعل يخرج المأمور عن العهدة. ما هذه القاعدة؟ أن أداء الفعل أو أداء الأمر أو أداء الفعل المأمور به يحصل به الإجزاء وتبرأ به الذمة. هذا قصد به هذه القاعدة. إذا فعل يخرج المأمور عن العهدة، يعني يتصف الفعل بالإيش؟ بالإجزاء، يعني الفعل مجزي. تنبيه، أنتم في تنبيه مكتوب عندكم؟ يدخل في الأمر، يدخل في خطاب الله تعالى مكتوب كذا؟ إلا يدخل. إذن إيش مكتوب عندك؟ صفحة كم عندك؟ 38. الذي يدخل في الأمر والذي لا يدخل، هذا تنبيه يا مشايخ، ترى تنبيه. الذي يدخل في الأمر وما لا يدخل، الذي يدخل في الأمر والنهي وما لا يدخل. قال: يدخل في خطاب الله تعالى المؤمنون، فإذا قال يا أيها الذين آمنوا يدخل فيه من؟ كل المؤمنين يدخلون
في هذه اللفظة. سواء كان ذكر أو إيش أو أنثى، سواء كان ذكر أو أنثى. طبعا هذه المسألة يا مشايخ، هذه المسألة تدخل في باب الأمر والنهي، وهذا الذي فعله الجويني هنا. وهناك من الأصوليين من يدخلها في باب العام، فهمتم معي؟ فتحتمل البابين، وهي هنا أقرب. طيب من هو الذي لا يدخل؟ قال أما الساهي والصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب. يلا ناخذهم واحد واحد. من هو الساهي؟ يعرف يرفع يده؟ ما عاد أسمع صوت، تفضل. الناسي. الساهي ناسي، ينسى مثلا، أذكر بحاجة قبل شهر. الساهي، الساهي شنو الساهي؟ أيوة أنت الغافل، أحسنت. الغافل أو الذاهل هذا هو الساهي. والله واحد صلى متعود، احنا لما كنا ندرس في المدارس ولا في الوظائف والدولة الحكومية تلقى انك تصلي الظهر فين؟ في المدرسة أو في محل الوظيفة. فأحيانا ما في مثلا يقولون نصلوا في البيوت، فتسهو عنها وتغفل وتنسى حتى ماذا؟ تصلي العصر. تصلي العصر والله ما صليت الظهر. هل يعتبر آثم؟ لا، نحن تعودنا في أعمالنا وفي وظائفنا أننا نصلي في المدرسة، والذي زي ما ذكرت لكم في وظيفة يصلي في وظيفته. يوم من الأيام قالوا لا صلوا في بيتكم. رحنا البيت، رحت تغديت ونمت لي شوية كذا نص ساعة ولا ساعة حتى أذن العصر، وصليت العصر. بعد صلاة العصر ما صليت الظهر. وأحيانا يجي اليوم الثاني يذكروني الزملاء أننا ما صلينا ليش الظهر. ليه؟ لأني أنا متعود على طريقة معينة، فغفلت عن تلك الصلاة ونسيتها وسهوت عنها، فهذا يسمى ماذا؟ الساهي. هل يأثم؟ لا، لكن إذا تكلف السهو لا، هنا يأثم. الثاني الصبي والمجنون. الصبي والمجنون غير داخلين في الخطاب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله رفع عن أمتي، لا، أن الله رفع القلم، أحسنتم، رفع القلم عن ثلاثة: عن المجنون وعن الصبي وعن الصبي والمجنون والنائم. طيب غريبة ما ذكر النائم هنا، لأنه يدخل في الخطاب. النائم يدخل، فبمجرد أن يستيقظ وجبت عليه ليش؟ الصلاة. والصبي بمجرد أن يبلغ وجبت عليه، والمجنون بمجرد أن يعقل وجبت عليه. الساهي إذا ذكر وجبت عليه. نعم. طيب قال والكفار مخاطبون بفروع الشريعة. ايش معنى الكفار مخاطبون بفروع الشريعة؟ كل الخطابات في الصلاة، في الزكاة، في البيوع، في الجهاد، في الحج، في العمرة، في كل شيء المسلمون مخاطبون بها، كلنا مخاطبون بدين الله، صح ولا لا؟ لكن الكافر هذا النصراني أو اليهودي أو البوذي أو الهندوسي أو المجوسي أو الوثني، هل هو مخاطب أيضا بفروع الشريعة؟ تعرف معنى مخاطب بفروع الشريعة؟ المخاطب بصلاة المغرب اللي صليناها قبل شوي، مخاطب بصلاة العشاء اللي بعد شوي. هو ما يصلي أصلا، كافر هو، يخاطب بها، مخاطب بقراءة القرآن، مخاطب بالذكر، مخاطب. طيب لو أنه صلى معنا المغرب ما ينفع، لأن من شروط الصلاة الطهارة، صح؟ ومن شروط الصلاة التوحيد، الإسلام، من شروط الصلاة الإسلام. فنقول هو مخاطب، لكن يأتي بالشروط ثم يصلي، يأتي بالإسلام والعقل والتمييز والطهارة والوضوء، ستر العورة، اجتناب النجاسة، النية، استقبال القبلة، فيأتي بهذه الشروط، ومن شروطها الإسلام، لا بد أن يسلم. طيب هذا الخواجات الكفار ولا هؤلاء الوثنيين والبوذيين والهندوس وغيرهم من الأديان الفاسدة والملاحدة مثلا وغيرهم، هؤلاء ما يصلون،
يعذبون. ما المسلم إذا ما صلى يعذب، هل الكافر كذلك؟ يعذب على صلاة المغرب أنه ما صلى، يعذب على صلاة العصر اليوم ما صلى، يعذب على صلاة الظهر اليوم ما صلاها، يعذب على إذا عنده نصاب الزكاة وما زكى. طيب فإذا أخرج الزكاة ما تقبل لأن الشروط ما توفرت، فهو مخاطب لكنه سيعاقب عليها. الكافر يعاقب على فروع الإسلام، يعاقب على أصول الإسلام وفروعها، لأن محمد صلى الله عليه وسلم أرسل لمن؟ البشرية جمعاء. إذن كل البشرية تحاسب على شيء دون شيء؟ لا، تحاسب على الإسلام كله. واحد منا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يحاسب عليه وقد يعاقب. واحد منا ترك واجب من الواجبات يحاسب عليه، وهكذا ترك الحج يحاسب عليه، وهكذا. فكذلك هذا الكافر تارك لكل هذه العبادات وتارك للعقائد وأصول الدين فيحاسب عليها كلها ويعاقب عليها. هل عندك دليل يا الجويني؟ قال لي عندي دليل. المسلمون أهل الجنة يسألون أهل النار فيقولون ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين، فروع، ولم نكن نطعم المسكين، وكنا نخوض مع الخائضين. هذه الثلاث كلها فروع الإسلام ولا من فروعه؟ الرابعة وكنا نكذب بيوم الدين. كفار. طيب لو أن الله يعاقبهم فقط على الكفر ولا يعاقبهم على الفروع الإسلام كان قالوا ماذا؟ كنا نكذب بيوم الدين، ولا عاد يقولون لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض، ما قالوا، ما يقولونه. فدل على أنهم يعذبون على ترك الصلاة ويعذبون على ترك الزكاة ويعذبون على الخوض ويعذبون على الكفر. آية ثانية: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. كم معصية؟ كفر، قتل، زنا. ومن يفعل ذلك، يعني الثلاث، يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. هذا لأنه كافر فهو في عذاب، وضوعف العذاب بالقتل والزنا. وضحت؟ آية النحل: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. فقال زدناهم، يعني هم لهم عذاب. ايش اللي حصل لهم؟ زيدوا عذابا فوق العذاب. وضحت هذه المسألة مشايخ؟ فكل هذه الأدلة تدل على أن الكافر يعذب على أي أمر ترك من دين الله عز وجل. لكن إذا أدى نقول أول شيء أسلم وأدى. ليه؟ لأن شروط الأداء الإسلام، مثل شروط الصلاة لها 9 شروط، نفذها وبس. القاعدة التي تليها: الأمر بالشيء نهي عن ضده، والنهي عن الشيء أمر بضده. الأمر بالقيام نهي عن الجلوس، الأمر بالكلام نهي عن السكوت، والأمر بالسكوت نهي عن الكلام. فالأمر بالشيء نهي عن ضده، وهذا ما ذهب إليه الأشاعرة وغيرهم. وشيخ الإسلام ابن تيمية يصوب: الأمر بالشيء يستلزم النهي عن ضده. والنهي عن الشيء يستلزم الأمر بضده. يستلزم. طبعا أنا ما ودي ندخل في هذا الموضوع لأنه عميق شوية، وسببه أنه مبني على شيء يسمونه الكلام النفسي عند الأشاعرة، لأنهم بنوا على المعنى، لذلك يرون الأمر بالشيء عين النهي عن ضده. والصحيح أن الأمر بالشيء يستلزم النهي عن ضده، ويجوز أن نقول الأمر بالشيء نهي عن ضده كما قال الجويني، ولا نقول هذه الكلمة الخطيرة الأمر بالشيء عين النهي عن ضده، هذه فقط المنهي عنها. طبعا بنوها على اللفظ والمعنى والقول الكلام النفسي، أنا ما أبغى أشرحها لكم. بقي مسألة وهي الأمر بالشيء نهي عن ضده. هل يجوز أن نقول الأمر بالشيء نهي عن أضداده، والنهي عن الشيء أمر بأضداده؟ النهي عن الشيء الأمر بالشيء نهي عن أضداده،
الأمر بالقيام نهي عن القعود وعن الاضطجاع وعن الركوع وعن الجثو. كم حاجة؟ 4. أمر بالقيام فقد نهى عن الأربع، فالأمر بالشيء يستلزم النهي عن أضداده. أما النهي عن الشيء فيستلزم الأمر بضده فقط، لأن إذا نهى عن الجلوس فمعناه جواز ليش؟ القيام، ويجوز كذلك أضداده. نعم. والنهي انتهى باب الأمر. إذن كم قاعدة طلعت اللي يعدون القواعد؟ 10 قواعد؟ لا ما هي 10، 7 قواعد. جميل. المسألة التي تليها باب النهي، انتهى من باب الأمر وبدأ في باب ليش؟ النهي. باب النهي. قال استدعاء الترك بالقول مما ندون على سبيل الوجوب. قال العلماء النهي قسيم الأمر. سجلوا عندكم قاعدة: النهي قسيم الأمر، يعني لا القواعد اللي في النهي عكس القواعد اللي فين؟ في الأمر. النهي يقتضي ماذا يا مشايخ؟ التحريم، يقتضي التحريم. طيب سؤال: هل النهي يقتضي التكرار ولا لا يقتضي التكرار؟ اللي يعرف يرفع يده. أيوة سعد، يقتضي التكرار. رفعت يدك ولا راحت؟ ايش فيكم ما ترفعوا يديكم؟ أنت يقتضي التكرار، أنت لا يقتضي التكرار، يعني يترك 5 دقائق وبعدين خلص. يعني نهانا القرآن عن الزنا، لا تقربوا الزنا، تنتهي 10 دقائق كذا وتعود تزني وخلاص، صح كذا؟ ها؟ إذن النهي يقتضي التكرار. أنت نهي التكرار، أنت لا يقتضي التكرار، يعني يجلس يوم كذا وبعدين يكمل يسرق. يقتضي. ايش قصتكم انتم؟ طبعا يقتضي التكرار. انا يظهر لي والله ان العباره غير صحيحه، حتى الاصوليون ما ذكروا هذه العباره ابدا، ولم يقل احد منهم النهي لا يقتضي التكرار. النهي يقتضي كلمه ايش؟ الدوام. النهي يقتضي الدوام، فهمتوا معي؟ النهي يقتضي ماذا؟ الدوام. لا تقربوا الزنا، لا يزني حتى يموت. لا تسرقوا، لا يسرق حتى يموت. لا تقتلوا، لا يقتل حتى يموت. هذا هو دوام. طيب ايش الفرق بين الدوام والتكرار؟ الدوام مستمر، اما التكرار فهو يبدأ وينتهي. ولذلك القول الصحيح ان الامر يقتضي الدوام لكنه لا يقتضي التكرار. هذا الامر، نتكلم في الامر. فالإيمان مأمور به ولا ما مأمور؟ طيب نداوم عليه. فأعمال القلوب تقتضي الدوام ما هو التكرار. ذهب بعض العلماء الكبار إلى أنه يقتضي التكرار، والصحيح أنه لا يقتضي. أما التكرار فله بداية ولا نهاية، يبدأ وينتهي ثم يبدأ وينتهي، هذا هو التكرار. الثانية: هل يقتضي الفورية النهي؟ هل يقتضي الفورية ولا يقتضي التراخي؟ ما احنا قلنا في الأمر أن الأمر في مذهب قال الأمر يقتضي الفورية، ومذهب ثاني قال الأمر يقتضي التراخي، صح؟ وقلنا هذا مذهب الشافعي، هذا مذهب الحنابلة. طيب الحنابلة أكيد سيقول النهي يقتضي الفورية، عندهم مشكلة الحنابلة؟ لا. طيب الشافعية يقتضي النهي يقتضي الفورية ولا زي ما قالوا في الأمر يقتضي التراخي؟ أنت إيه أنت اللي رفعت يدك؟ يقتضي الفورية. بمجرد نزل في القرآن لا تقربوا الزنا امتنعوا، لا تشربوا الخمر امتنعوا، لا تقتلوا امتنعوا، بمجرد نزلت، فدل على أن الحنابلة اطردوا ولا لا؟ طب الشافعية في عندهم إشكالية، صح؟ طبعا ليس ذاك الإشكال. نعم. إذا كان على كل حال القاعدة وضحت. طيب. ويدل على فساد المنهي عنه إذا انصب النهي على ذات العبادة، مثل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم العيد، صب على ذات العبادة،
أو على أمر أو على لازم للعبادة. خلاص؟ فهذه الحالة يقتضي فساد المنهي عنه. لكن الإشكالية بين الحنابلة والجمهور في الثالثة، وهي إذا انصب النهي عن أمر خارج عن العبادة. انصب النهي على أمر خارج عن إيش؟ عن العبادة. ما أدري والله ذكر المؤلف هنا ولا لا، ما أدري. طيب كيف أمر خارج العبادة؟ مثلا النهي عن البيع بعد النداء الثاني يوم الجمعة. النهي عن البيع يعني أنت جيت والخطيب قد على المنبر، أذن النداء الثاني. النداء الأول الساعة 10 ولا 11، النداء الثاني على دخل الخطيب على المنبر وقال السلام عليكم، قام المؤذن وأذن، قام الخطيب يخطب، وأنت داخل من هناك من عند باب المسجد وجدت رجل يبيع مساويك، اشتريتك مسواك، اشتريت مسواك، أعطيته ريال وأخذت المسواك ودخلت المسجد وسمعت الخطبة، تدل على فساد الخطبة ولا ما تدل؟ نهى النبي صلى الله عليه وسلم، القرآن قال وذروا البيع، صح ولا لا؟ فالنهي حصل عن البيع بعد النداء الثاني من الجمعة. البيع باطل ولا صحيح؟ أنا رحت الخطبة، البيع باطل ولا صحيح؟ باطل. الحنابلة قالوا باطل، البيع باطل. إيش معنى البيع باطل؟ أخذنا في قاعدة اللي قبل المغرب أن لا يجوز لك أن تستخدم السواك، ولا يجوز للذي باعك خارج المسجد أن يستخدم الريال. حرام. يعني ما هو حرام البيع فقط، حرام أيضا استخدام. هذا على مذهب من؟ الحنابلة. الجمهور ماذا قالوا؟ قالوا البيع صحيح البيع صحيح وهو آثم. قلنا لماذا؟ قالوا لأن البيع لا علاقة له في صلاة الجمعة. إيش علاقة البيع بصلاة الجمعة؟ ما فيها. هذا هو باب وهذا باب، فهو أمر خارج عن صلاة ليش؟ صلاة الجمعة. وهذا وجيه ولا ما هو وجيه؟ شوية وجيه، صح ولا لا؟ رد الجمهور قال ايش رايك لو واحد اجر بيته، الخطيب على المنبر يخطب وصاحبنا جالس يفرج من الزبون على البيت، واتفقوا على الاجار 1000 ريال في الشهر، والخطيب يخطب وهو يقول خلاص يلا اعطني عربون او مقدم، واخذ المقدم واجر للبيت. نحن نرى، يقول الجمهور، نحن نرى ان الاجاره صحيحه. انتم يا حنابلة اشترون يا فلان ابنتي فلانه، قال قبلت، قال مهرها 40، قال رضيت، قال يلا اشهدوا، اكتبوا العقد، خلصوا العقد وخلصوا الاوراق كل شيء، والخطيب يخطب، وبعدين راحوا دخلوا المسجد يصلون. نكاح باطل ولا صحيح حنابلة؟ صحيح. الله، يعني البيع باطل، الإجارة باطلة، النكاح صحيح. قلنا طيب وش وين؟ يا باطل يا كلها باطل يا كلها صحيح. خلوكم جمهور. قالوا نحن عندنا النهي يستلزم الفساد. الشافعية قالوا لا، إذا كان عن أمر خارج فلا يستلزم الفساد، واضطردوا في هذه المسائل. وعلى مذهب الحنابلة لا، صار فيه تناقض، اخرجوا منها. قالوا لأن النكاح ليس بيعا، والمنهي عنه بيع ولا نكاح. يرون أن الإنسان إذا هو بمحرم فكأنه غير ساتر لها، حرم فكأنه غير ساتر لها. على كل حال أنا يظهر لي والله أعلم قوة ووجاهة قول من؟ الجمهور. لكن إذا كان يتعلق بشرطها فلا. مثلا نكاح المشركة، حكم الصحابة على أن من نكح مشركة وثنية أن نكاحه صحيح ولا باطل؟ باطل، لأن النهي ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن يقتضي ماذا؟ فساد المنهي عنه. لكن إذا تعلق بذاته أو جزئه، ركنه أو جزئه أو شرطه، فهو فاسد، وإذا تعلق بأمر خارج عنه فليس بفاسد. قال وتريد صيغة الأمر، والمراد به الإباحة والتهديد والتسوية والتكوين. صيغة الأمر المراد به الإباحة،
صيغة الأمر المراد به الإباحة، وإذا حللتم فاصطادوا. التهديد، حد يعرف؟ اللي يعرف يرفع يده، لا عاد أسمع صوت، يعرف يرفع يده. تفضل. ذق. هذا ما هو تهديد، هذا إهانة. اعملوا ما شئتم، أحسنت، اعملوا ما شئتم. إيش الثالثة؟ أو التسوية، فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. الرابعة أو التكوين، كونوا قردة. سجلت الأمثلة؟ سجلت الأمثلة وقاعد تفرج في شكلي. سجل الأمثلة. وأنت يا شيخ سجلتها؟ سجل الأمثلة. سجلتها ولا باقي؟ أعيدها. الإباحة إذا حللتم واصطادوا. التهديد، اعملوا ما شئتم، أو ذرني ومن خلقت وحيدا. التسوية، اصبروا أو لا تصبروا. التكوين، كونوا قردة خاسئين. ولذلك هذه الآيات ليس فيها دلالة على ماذا؟ على الوجوب. كونوا قردة خاسئين، يجب عليهم أن يكونوا قردة خاسئين؟ لا، لها معنى آخر. والصيغ كثيرة جدا، هو ذكر 4 فقط. والنهي كذلك له صيغه. انتهى باب الأمر والنهي وقواعدها. الآن أوسع أبواب أصول الفقه العام والخاص. قال والعام، وأما العام فهو ما عم شيئين فصاعدا. طبعا هذا التعريف يضعفونه كثير من أهل العلم ويقولون لا، هو العام استغراق اللفظ لما يصلح له من غير ايش؟ من غير حصر، بلا فائدة. طيب، على كل حال الخلاف في التعريف يطول، لكن العام يعم شيئين فصاعدا كما قال المؤلف، من قوله عممت زيدا وعمرا بالعطاء، وعممت جميع الناس بالعطاء. وذكر ألفاظ 4 تدل على ماذا؟ العام. الصيغ، اكتبوا صيغ العام. ذكر 4 ولا هي كثيرة جدا، بس هو ذكر 4 لأن الكتاب ورقات. الصيغة الأولى اسم الواحد المعرف بالألف واللام. الأول، أنا أبغاكم أنتم اللي تستنبطون المعاني الألفاظ. الاسم الواحد يعني اسم شخص واحد، المعرف بالألف واللام. أيوة أنت. السارق، سارق شخص واحد، صح ولا لا؟ معنى الآية ماذا؟ كل سارق. العادة في العام حط قبلها كل. مشت عام، ما مشت ما هي عام. فهمتوا القاعدة؟ تضع أمام كل كلمة كل. مشت فهي ماذا؟ عام. ما مشت ما هي عام. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، ضعوا فيها كل سارق وكل سارقة فاقطعوا أيديهما، فيها مشكلة؟ إذن عام ولا ما عام؟ وهذا اسم الواحد المعرف بالألف واللام. طيب، إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، إن الله يأمركم أن تذبحوا كل بقرة؟ لا، إذن ما هو عام. وضحت الطريقة؟ طيب، الثاني، نعم، اسم الجمع المعرف باللام. اسم الجمع المعرف باللام. أيوة أنت. جيدة، بس ودي بحاجة أجود. مذكر سالم، جعلوا جمع مذكر سالم. نعم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ها، المؤمنون هنا كل، حط ضع فيها كل مؤمن، كل المؤمنين، فماشية. إذن الجمع المعرف بالألف واللام. أعطوني مثال آخر. أن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات إلى آخر الآية كلها عامة. والوالدات يرضعن أولادهن، كل والدة مشت عام. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، كل مطلقة تتربص بنفسها مشت عام. وضحت الطريقة؟ الثالث الأسماء المبهمة، ثم تحت الأسماء المبهمة أتى بأمثلة، فنأخذها كمن، في من يعقل. ها أنت. ومن يقتل مؤمنا، أحسنت. من يعمل سوءا يجزى به، من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار
هم فيها خالدون. وما فيما لا يعقل، ولله ما في السماوات وما في الأرض، أحسنت. وأي في الجميع، يعني في الذي يعقل والذي لا يعقل. أي رجل قال كذا، أيما امرأة طلبت الطلاق من غير ما بأس فالجنة عليها حرام. آية أيهم أشد على الرحمن عتيا، آية مريم، ها إيش بدايتها؟ نسيت، بس فيها أيهم أشد على الرحمن عتيا. طيب، أين في المكان؟ أينما تكونوا يدرككم الموت مثلا. متى في الزمان؟ متى تأتي أكرمك، عامة. وما في الاستفهام؟ ما عندك، لا هذه موصولة. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، هذه موصولة. ها، ما سلككم، نعم ما سلككم في سقر. لكن في آية الإسراء أبغى أتذكر بداية الآية. ها لا، بس هذه فسينغضون رؤوسهم ويقولون متى هو. ما منعك أن تسجد. إيه نعم، الاستفهام فيه إشكالات. والجزاء وغيره، ولا في النكرات، هذه الرابعة. إذن الأول الاسم الواحد المعرف بالألف واللام، اسم الجمع المعرف باللام، الأسماء المبهمة هذه الثالث. الرابع لا في النكرات. هل في الدار رجل؟ لا رجل في الدار، لا رجل في الدار. أوضحها لا إله إلا الله. إله نكرة ولا معرفة؟ نكرة جاءت في سياق نفي، فالنكرة في سياق النفي ايش تعتبر؟ تعم ولا ما تعم؟ تعم. قال والعموم من صفات النطق، يعني العموم له صيغة. ولا يجوز دعوى العموم في غيره من الفعل وما يجري مجراه. يعني مثلا فتحرير رقبة، فتحرير رقبة، كم يحرر رقبة؟ ندخل عليها كل، فتحرير كل رقبة تنفع؟ لا، دل على أنها كم رقبة؟ واحدة. فتحرير رقبة. أيضا قال من الفعل، يقول ولا يجوز دعوى العموم في غيره من الفعل. اكتب عند كلمة الفعل الأصل في الفعل أنه نكرة. الأصل في الفعل أنه نكرة، والنكرة مطلق، إذن الفعل إيش؟ مطلق. وضحت هذه المسألة؟ والله يريد أن يتوب عليكم. يريد، فعل ولا ما هو فعل؟ فعل مطلق، مطلق إرادة مرة واحدة، فيحمل على يحمل على الإطلاق ولا يحمل على. إذن المطلق نوعان. المطلق اكتب عندها المطلق نوعان: فعل و نكرة في سياق الإثبات. فعل ونكرة في سياق الإثبات. قال تعالى مثلا الزانية والزاني. الزاني والزاني ايش رأيكم فيهم؟ عام ولا مطلق؟ الزانية والزاني عام، كل زانية كل زاني. فاجلدوا. الجلد هنا فعل ولا ما فعل؟ فعل. كل جلد ولا جلد اللي هو يفعل مرة واحدة؟ يفعل مرة واحدة فهو مطلق. الثاني
النكرة في سياق الإثبات، ذكرت لكم فتحرير رقبة، وآية البقرة فإن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، فأتت بقرة نكرة في سياق إيش؟ الإثبات. إذن احفظوا القاعدة في باب العام، إذا أردت أن تعرف أن هذا عام أو ليس بعام أدخل عليها لفظة إيش؟ كل ويكفي. طيب سجلوا قاعدة جديدة في العام. قال والخاص يقابل العام، والخاص يقابل العام، عندكم موجودة؟ الخاص يقابل إيش؟ العام. خذ قاعدة في الخاص والعام، قاعدة مهمة جدا. الخاص في الحكم عكس العام أو يخالف العام. الخاص في الحكم يخالف إيش؟ العام. طيب والمقيد يوافق المطلق. شفتوا الفرق بين العام والخاص والعام مع المطلق والمقيد؟ افهموا القاعدة ذي. الخاص يخالف ليش؟ العام. والمقيد يوافق المطلق ويزيد عليه بصفة، ويزيد عليه بصفة. أيوة في الحكم. شوف خلوني أوضح لكم المسألة، خلاص كتبتوها ركزوا معي. العام قال والسارق والسارقة فاقطعوا. ايش الحكم في العام؟ اقطع. الخاص لا تقطع، لا قطع إلا في ربع دينار فصاعدا. شفتوا كيف؟ العام ماذا قال؟ قال اقطع، والخاص ايش يقول؟ لا تقطع. فالخاص يخالف العام. طيب ناتي إلى المطلق والمقيد. قلت المقيد يوافق المطلق في ايش؟ في الحكم ويزيد صفة. طيب فتحرير رقبة، أمر بتحرير رقبة ولا ما أمر؟ اللي بعدها فتحرير رقبة مؤمنة، أمر بالتحرير وزاد صفة ايش؟ الإيمان. فهمتوا الآن القاعدة؟ احفظوها زين. الخاص يخالف العام، لازم يخالفه. إذا وافق الخاص العام ما هو خاص. أعطيكم مثال. إذا وافق الخاص العام، قلت للذي على برنامج الاختلال، قلت له أكرم الطلاب، أكرم فلان محمدا مثلا. شو اسمك أنت يا أبو صالح؟ محمد صالح. قلت أكرم الطلاب، أكرم محمد صالح. هل معناه يكرم محمد يخليكم؟ هل معناه يكرمكم ويترك محمد؟ لا، لأن الخاص وافق العام في ليش؟ في الحكم، هذا ما هو تخصيص. لكن لو قلت أكرم الطلاب لا تكرم محمدا خرجته. إذا اختلف الحكم ولا ما اختلف؟ فالخاص يخالف العام في الحكم، والمقيد يوافق المطلق في المقيد مع زيادة صفة. بس كذا الخلاصة. قال والخاص يقابل العام والتخصيص وتمييز بعض الجملة. ايش الفرق بين الخاص والتخصيص يا مشايخ؟ ما الفرق بين الخاص والتخصيص؟ الخاص دليل خاص، صح ولا لا؟ والتخصيص العملية التي تقوم بها لتخصص أنت العام من ليش؟ الخاص من العام. فالعملية تخصيص، تمييز بعض الجملة. عرفتوا؟ اي نعم. قال الخاص ينقسم إلى متصل ومنفصل. ما الفرق بين كلمة متصل وكلمة منفصل؟ المتصل في نفس الآية، في نفس الحديث. والمنفصل العام آية والخاص حديث، أو العام آية والخاص آية أخرى والعكس. وضحت المسألة؟ هذا في آية في سورة البقرة خصصتها آية في المائدة، هذا اسمه ايش؟ منفصل ولا متصل؟ منفصل. لكن في نفس الآية متصل، مثل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود يحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محرم. جابها في نفس الآية ولا لا؟ هذا اسمه ايش؟
متصل. المتصل أنواع، إما استثناء أو شرط أو صفة. المتصل إما استثناء أو شرط أو صفة أو غاية، 4 أنواع. ذكر هو كم؟ ذكر 3، ترك الغاية. ها؟ طيب ما هي مشكلة. إذن فهمتم ما معنى كلمة متصل؟ العام في آية والخاص معه في نفس الآية، العام في حديث والخاص في نفس الحديث. لكن إذا جاء العام في آية والخاص في حديث، أو العام في آية وخاص في آية أخرى بعيدة، أو العام في حديث والخاص في حديث آخر، فهذا إيش اسمه؟ منفصل. ويسمى تخصيص الكتاب بالكتاب، الكتاب بالسنة، السنة بالكتاب، السنة بالسنة. عرفتوا الآن؟ هذا هو الفرق. أما في نفس الآية وفي نفس الحديث لا، هذا اسمه متصل. وقد يكون استثناء مثل قولنا فاجتنبوا نعم اجتنبوا من الأوثان. لا، ايش الآية؟ نجيب لنا آية أخرى. فاعلم أنه والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. أحسنت، هذه عامة في كل ايش؟ في كل إنسان، أن حكمه في خسارة إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. هذا اسمه ماذا؟ متصل واستثناء. الثاني الاستثناء، التقييد بالشرط. خلاص، التقييد بالشرط، مثل بنو تميم إن جاءوك فأكرمهم. بنو تميم إن جاءوك فأكرمهم، هنا خصصها بماذا؟ أو بنو تميم أكرمهم إن جاءوك، أكرمهم إن جاءوك، كلها جائزة. إن جاءك بنو تميم فأكرمهم. فقالوا هذا التخصيص بالإيش؟ بالشرط. التخصيص بالصفة، أكرم الطلاب، كل الطلاب. ها؟ لو قال مرة أخرى أكرم الطلاب الناجحين، فيخرج من؟ الراسبون. يخرج من؟ الراسبون. فعندنا استثناء وشرط وصفة. ويمكن إضافة الغاية إن أردت إضافتها، مثل لا تقربوهن حتى يطهر. ثم بدأ يتحدث عن الاستثناء. الآن نحن في الخاص. قالوا الاستثناء، ايش تعرف الاستثناء؟ إخراج ما لولاه لدخل في الكلام. لا إله، ها، نفي كل إله حق أو باطل، إلا الله أثبت الحق وأخرج ليش؟ إخراج ما لولاه لدخل في الكلام. وبعضهم يقول قصره على بعض الكلام. نعم. شروط الاستثناء، اكتبوا عندكم شروط الاستثناء. الشرط الأول: وإنما يصح بشرط أن يبقى من المستثنى منه شيء. الشرط الثاني: ومن شرط أن يكون متصلا بالكلام. أنا بس علشان ترقمونها بس. الأول مكتوب عندك، أنا أقرأ من الكتاب. إنما يصح بشرط أن يبقى من المستثنى منه شيء، هذا الشرط ليش؟ اكتب عنده 1. ومن شرط أن يكون متصلا بالكلام، اكتب عنده كم؟ 2. إذن كم شرط من شروط الاستثناء؟ شرطان. الشرط الأول أن يبقى من المستثنى منه شيء. وهنا ماذا صنع المؤلف؟ قال: هل يجوز الاستثناء الأقل من الأكثر؟ مثل لا إله إلا الله، الآلهة كثيرة الباطلة والإله الحق 1، فيجوز استثناء الأقل من الإيش؟ الأكثر. هل يجوز استثناء النصف؟ أعطه 10 إلا 5، يجوز. هل يجوز استثناء الأكثر؟ نعم. أعطيه 10 إلا 9، أعطيه 10 إلا 7. في أشكال ولا ما في أشكال؟ في أشكال. ثم اختلفوا فيه هل وصف أو عدد، لا يهم. قالوا ذكر الله عز وجل ذلك في القرآن وهذا يدل على الجواز. قال في قصة إبليس، قال لغوينك، نعم، ايش؟ لغوينهم اجمعين. طيب هذا الأقل صح؟ لا،
ها أجمعون إلا إبليس، هذا الأقل. قال أيوة. طيب اسمح لي يا شيخ، ايش قلت أنت؟ إلا إبليس، ما هو استثناء الأقل هذا. في آية إن عبادي ليس عليكم سلطان أيوة هذه الآية، إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، يعني كل عباد الله ليس لإبليس عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. استثنى الأكثر ولا الأقل الآن؟ استثنى الأكثر. إذن يجوز استثناء الأقل مثل لا إله إلا الله، يجوز استثناء النصف مثل قوله أعطيه 10 إلا 5، يجوز استثناء الأكثر مثل هذه الآية إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. كم أتباع إبليس؟ الأكثرية ولا الأقلية؟ الأكثرية، أكثر البشرية غاوية، فقال إلا عبادة إلا من اتبعك من الغاوين، فدل على أنه يجوز استثناء الأكثر، يجوز استثناء الأكثر، فيجوز أعطه 10 إلا 9. طيب على مذهب من قال لا يجوز استثناء الأكثر، وهذا مذهب وجيه قوي وكنت أرجحه زمنا، لو قال رجل لزوجته أنت طالق بالثلاث إلا واحدة، كم تطلق؟ 2، فإذا قال لها أنت طالق بالثلاث إلا 2 تطلق، أعرف أنها تطلق بس بيش تطلق بالثلاث. لماذا؟ لأن لا يجوز استثناء الأكثر، فتطلق بالثلاث. شوف قال أنت طالق بالثلاث إلا واحدة تطلق 2، وإذا قال أنت طالق بالثلاث إلا 2 تطلق إيش؟ تطلق إيش؟ 3. ومن أجاز استثناء الأكثر فيقول تطلق كم؟ 1. وضحت المسألة؟ الشرط الثاني، إذن وضحت هذا الشرط وضح أنه يجوز أن يستثني حتى يبقى منه شيء. لكن لو قال له علي 10 إلا 10، ها إيش الحكم؟ كم يدفع له؟ 10، يدفع له 10 لأن الاستثناء باطل ولا ما باطل؟ فيدفع له 10. الثاني، الشرط الثاني، وشرط أن يكون متصلا بالكلام، يعني الاتصال هنا قالوا بالعادة بالعرف، فلو قال أعطه جائزة أو أعطه جائزة 1000 ريال ثم سكت وكمل المحاضرة وبعد صلاة العشاء قال إيش؟ إلا 900، ينفع؟ لا. فهنا ما الذي يحصل؟ لا بد أن يكون متصلا بالكلام، وهذا فيها خلاف عن ابن عباس، والصحيح أن ابن عباس يرى بالاتصال، وأما ما روي عنه أنه يجوز بعد سنة أن يقول إلا كذا، هذا القول ضعيف. قال الآن انتهى الأمور الجائزة أو الواقعة في الاستثناء. مسألة الجائزة الأولى، ويجوز تقديم الاستثناء على المستثنى منه. إلا زيد ما قام أحدا، ما قام أحد، إلا زيدا ما قام أحد، أو ما قام إلا زيدا أحد، ما قام إلا زيدا أحد، فيجوز تقديم المستثنى على المستثنى منه. المؤلف يقول ويجوز الاستثناء من الجنس ومن غيره. أقبل القوم إلا حمارا، ايش رأيكم؟ يجوز ولا ما يجوز؟ أقبل القوم إلا حمارا، الحمار ما هم القوم، صح ولا لا؟ طيب لماذا قالت العرب؟ قال بعضهم لا ما يجوز. قلنا لماذا؟ قالوا لأن هذا قبيح عند العرب، كيف أقبل القوم إلا حمارا؟ قالوا إن عادة العرب تركب على الحمار، لكن لو قال أقبل القوم إلا مثلا طائرا، قال ما تنفع، لأن الحمار ارتبط بأنه يحمل على يركبه القوم على ظهره. اشتريت منك أو قد سلفني
100 دينار إلا ثوبا، ها يجوز ولا ما يجوز؟ يجوز. لماذا؟ على كلام المؤلف، أنا أتكلم على كلام المؤلف. لماذا؟ إلا قيمة ثوب. فهمت الآن؟ يعني أقرضني 100 دينار إلا ثوبا، فإلا قيمة ثوب، فيجوز من الاستثناء ومن غيره. وبعض العلماء يذهب إلى أنه لا يجوز، وهذا لا يظهر. لكن عندنا آية قال الله تعالى: وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. هل كان في الجاهلية، لو نظرنا في كتب التاريخ وكتب السير وكتب السنة والكتب التي تحدثت عن العصر الجاهلي وعصر الإسلام، هل كانوا في الجاهلية عندما يطوفون بالبيت يصفرون ويصفقون؟ لا، ما ثبت أبدا. فهل هذا استثناء؟ قالوا لا. هذا دلالة على شيء آخر. مثلا أنا أقول لولدي: والله ما كانت، رسب في الاختبار، قلت: والله ما كانت مذاكرتك إلا لعبا. وهنا ما كان صلاتهم عند البيت إلا لعبا، وليس معناها ليش؟ أن طريقتهم في العبادة التصفير والتصفيق. فهذه مسألة أخرى. المسألة التالية: والشرط، هذا انتهى من استثناء وانتقل إلى الشرط. والشرط يجوز أن يتأخر عن المشروط، ويجوز أن يتقدم عن المشروط. نعم، يجوز التقدم ويجوز ليش؟ التأخر. يعني مثلا يقول: ومن يتق الله يجعله مخرجا، يجعل مخرجا لمن يتق الله، فهذا جائز. والمقيد بالصفة يحمل عليه المطلق. حمل المطلق على المقيد 4 أنواع، أنا لن أشرح منها إلا واحد لباب التسهيل. حمل المطلق على المقيد 4 أنواع: أن يتفق في السبب والحكم، سجلوا معي، يتفقان في السبب والحكم، يختلفان في السبب والحكم. بس أعطوني الباقي، يعرف يرفع يده. أبغى وجوه جديدة. لا لا لا، ما طلبتك تتكلم، ترى أطردك ترى. أيوة أنت. يختلفان في الحكم، يتفقان في السبب ويختلفان في الحكم. الرابع: يتفقان في الحكم ويختلفان في السبب. المؤثر يا أحبة هل هو السبب ولا الحكم؟ ها، السبب. أحسنت، السبب. ولذلك قوة السبب مؤثرة جدا، فالذي اتفق فيه في السبب والحكم يحمل مطلق على المقيد، وهذه سنأخذها. يتفقان في السبب ويختلفان في الحكم يحمل مطلق على المقيد. الذي يختلفان في السبب والحكم، يختلفان في السبب ويتفقان في الحكم، هذه لا يحمل. فالسبب هو المؤثر الأكبر. لماذا كان في المطلق والمقيد المؤثر الأكبر هو السبب؟ لأن السبب حقيقة هو العلة، وباب المطلق والمقيد باب قياسي وليس لفظي. باب ايش؟ قياسي لا لفظي، ومدار القياس على العلة. فيتفقان في السبب واختلف الحكم، يتفقان في السبب ويتفقان في الحكم، هذه يحمل مطلق على المقيد. يختلفان في السبب ويختلفان في الحكم، أو يختلفان في السبب ويتفقان في الحكم، هذه لا يحمل مطلق المقيد، وهذه مريحة جدا لكم. وضحت؟ الأمثلة سأوضح مثالا واحدا عليها. ففي سورة، اكتبوا عندكم، في سورة المجادلة قال: فتحرير رقبة من قبل يتمسى. صح ولا لا؟ فتحرير رقبة من قبل يتمسى. وفي آية المائدة قال: لا يأخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يأخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمونه أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، وسكت، ما قال مؤمنة. أطلق الكفارة هنا ولا ما أطلقها؟ أطلقها. و في كفارة القتل قال ماذا؟ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا يصدقوا. فتحرير رقبة إيش؟ مؤمنة.
فأطلق ماذا؟ قيد الحكم هنا بالإيمان. طيب السبب الشوة كون التي في الظهار الشية كفارة، والتي في اليمين في سورة المائدة كفارة، والتي في سورة النساء في القتل كفارة، فالسبب واحد والحكم واحد. السبب واحد والحكم ايش؟ واحد. وضحت هذه المسألة؟ اكتبها بعد صلاة العشاء على السبورة إن شاء الله تعالى. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.